فيه الدار المصير. ضاع عمري وانقضى حين كنت الطريق. أيها الليل الذي فيه الدار المصير. أيها الليل الذي فيه الدار المصير. سيدي يا سيدي سيدي يا سيدي يا صميم الوجود. لك شمس أزهرت من غياب الحب. صميم الوجود. لك شمس أزهرت من غياب الحضور. هي شمس المرتضى لك حتما تعود. إنها في فلككم ولها من تقود. إنها في فلككم ولها من تقول. سيدي يا سيدي سيدي يا سيدي يا صميم الوجود. سيدي يا سيدي يا صميم الوجود. لك شمس أزهرت من غياب الحور. هي شمس المرتضى لك حتما تعود. إنها في فلككم ولها من تقول. إنها في فلككم ولها من تقول. شمسك في ساحة الغياء هي بالعودة دمعا ومتى. هيدي شمسك في ساحة الغياء هي بالعودة دمعا ومتى. أحمر من فقدكم متحددا. شفق لوجهة الحزن حضار. سيدي صفرة حزن والسمو. سيدي صفرة حزن والسمو. شمسكم يحجب حق الغيوم. خيمة من دون فتن وتخور. سيدي يا سيدي يا صميم الوجود. سيدي يا سيدي يا صميم الوجود. لك شمس أزهرت من غياب الحور. هي شمس المرتضى لك حتما تعود. إنها في فلككم ولها من تقود. سيدي شمسك في ساحة الغياء هي بالعودة دمع ومتى. أحمر من فقدكم خددا. شفق الوجهة للحزن خضار. سيدي صفرة حزن والسمو.
وكحول غيمة دون قطر وكحول كمانات للشمس فالغيم حجاب أرضها الرياح جبتهم رسوم الحشرات كيف والشعور بكم مثل سر الفشار آخي هل يحجبتكم لك رسوم الحشرات كيف والشعور بكم مثل سر الفشار مثلكم من مثلكم داخلي عشعشا إذي رحية اسمكم في العلا نقشا إذي رحية اسمكم في العلا نقشا أنا ما استوحشت فك الأولياء أنا ما استوحشت فك الأولياء إن في فقداني ذر البقاء ولهم قصرت دمع الارتواء حيث أبكيهم صباحا ومساء حيث أبكيهم صباحا ومساء أدبر الزهراء للحفظ العظيم لبنيها كلها سفهيم أذكر الزهراء في العظيم لبنيها كلها سفهيم هي سامر رأس بالنعيم حينما فاطم جاءت للعزاء حينما فاطم جاءت للعزاء شمس المرتضى لك حتما تعود إنها فلككم ولها من تقود ولها من تقود سيدي شمسك في ساع الغياب هي بالعودة دمع ومتى أحمر في فقدكم قد ذا شفق الوجنات للأذن خضا سيدي شمسك في ساع الغياب هي بالعودة دمع ومتى أحمر من فقدكم خددا شفق الوجنات للحزن قضا سيدي سترة حبل والسمو شمسكم يحجب
جهت الغيوم سيري صفرة حكم والسموم شمسكم يحجب الغيوم خيمة من دون بطل وتخوم حملت للشمس فالغيم حجار حملت للشمس فالغيم حجار أنا ما استوحشت فقط الأولياء أنا ما استوحشت فقط الأولياء إن في الفقدان كف البراء ولهم قصرت دمع الارتواء حيث أبكيهم صباحا ومساء حيث أبكيهم صباحا ومساء أذكر الزهراء في البحث العظيم لبنيها كل وقت لا تهيب هي سامر أسرة للنعيم حينما فاطم جاءت للعزاء حينما فاطم جاءت للعزاء قصدت دمع الارتواء حيث أبكيهم صباحا ومساء حيث أبكيهم صباحا ومساء أذكر الزهراء في الحج العظيم لبنيها كل وأن ستهيب حين سامر رأس حينما فاطم جاءت للعزاء حينما فاطم جاءت للعزاء